أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف باء تاء ساء جيم حاء خاء دال ذال راء زاء سين شين صاد ضاد طاء ظاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون واو ها همزة يا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف باء تاء ساء جيم حاء خاء دال ذال راء زاء سين شين صاد ضاد طاء ظاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون واو ها همزة يا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف باء تاء ساء جيم حاء خاء دال ذال راء زاء سين شين صاد ضاد طاء ظاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم
واو واو ها ها همزة همزة يا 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 أعوذ أعوذ بالله بالله من من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف ألف باء تاء سا جيم جيم حاء خو دال ذال را زا سين شين صاد ضاد طا ظا عين غين غين فا قوف كاف لام ميم نون واو ها همزة يا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف ألف باء تاء سا جيم حاء خو دال ذال را زا سين شين صاد ضاد طا ظا عين غين فا قوف كاف لام ميم نون واو ها همزة يا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف باء تاء سا جيم حاء خو دال ذال را زا سين شين صاد ضاد طا ظا عين غين
غين غين فا فا قوف قاف كاف كاف لام لام ميم ميم نون نون واو واو ها ها همزة همزة يا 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 أعوذ أعوذ بالله بالله من من الشيطان الرجيم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف ألف باء باء تاء تاء ساء سا جيم جيم حاء ها خاء خا دال دال ذال زال را را زا زا سين سين شين شين صاد ضاد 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 طاء ضا ظاء ظا عين عين غين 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 فا فا قوف قاف كاف كاف لام لام ميم ميم نون نون واو واو ها ها همزة همزة يا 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 يا